تاع ماسيم. المشكل تاع ماسيم وعلاش يسي فيه اوبيري كما كنت حكيت لكم صافي ان مومون يتقيا بزاف الحليب. مع الاول اون بونسي كو سيتي reflux يعني un reflux قاصح. Voilà. On a essayé كامل les AR. مع الاول une petite amélioration mais juste après والو. Même des fois يشد الحليب يعني يشدو واحد ال 1 heure après يتقيا كلش كاع والشرب. فوالا من بعداتيك اون بونسي بلي عنده اون الرجي بروتين لي دو فاش. بدلنا له قاعد توجور لو ميم بروبليم. يا اون بيتيت اميليوراسيون مي توجور لو ميم بروبليم. درنا ليكوغرافي. كونط انا في ليكوغرافي ظهر بلي عنده لا ستينوز دو بيلور. حنفهمكم سي كوا ساشون كو انا من قبل كنت بديت نحوس اش فزي دي ريشيرش سور انترنت ايتو قريت على هذه لا ستينوز دو بيلور وشنو يفو دو طون سادير اون دوا اليميني بالعقل. دونك رحت درت له ليكوغرافي او مومون دو ليكو بدا لو ميدسان يسقسي فيا دونك فهمينا ايتو فهمتو بيان سيتي كوا البروبليم ايتو. خزر فيا وانا كنت خايف ان فيت كنت خايفه تكون لا ستينوز دو بيلور. جو مي سوي دي نون باسكو كنت على بالي بلي سي سي ستينوز دو بيلور اذا كانت امبورطونت il va se faire opérer. يعني كنت على بالي اوبيري انستيزي جينيرال وكاع دونك كنت شايده قلبي. المهم خزر فيا قال لي مادام يتقيا بزاف. قلت له قال لي سي بوشي. انا قال لي سي بوشي. قلت له ستينوز دو بيلور قال لي وي. قلت له اوبيراسيون قال لي وي. دونك جافي كومبري وحدي فهمت وراهي راهي. نفهمكم سي كوا لا ستينوز دو بيلور. لا ستينوز دو بيلور سي كي يتزاد فوت بيبي يتزاد شتو انتر ليستوما و لانتيستان. دونك انتر ليستوما والمصران مزيره كاين اون سورت دو بوشون هكذا ما يخليش هذاك الحليب اللي يشربو لو بيبي يهبط له لانتيستان. دونك الحاجه الاولى سك ما يتقوتش ما يجيبش صحته ما يزيد لكمش مليح في لو بوي. سي سكون ا كونستاتي مع ماسيم. il risque de se déshydrater pardon يعني ينشف لكم باسكو ماوش يجوز له هذاك الحليب ماوش يجوز له لو ليكيد دونك لو كور ديالو ينشف اي لا سا ديفيان دونجور. انا الحمد لله ماسيم لحقت به في لو بون مومون يعني فقت له في لو بون مومون ميم كي كانوا يمسوه هيتو ما كانش ديزيدراتي الحمد لله. اي فو كو ليستوما ما كاش وين تفيدي يعني ما تفيديش للمصران واش دار تفيدي للفوق يعني يتقيا لكم كامل هذاك الحليب. سي سكي سي باسي مع انايا مع ماسيم. وباش ديروا لا ديفيرونس انتر لو ريفلو و لا ستينوز دو بيلور مي با كو يعني هذا حاجه من الحاجات اللي كابابل تبين لكم بلي وليدكم بالك او يديروا ستينوز دو بيلور. سيك لا ديفيرونس بينها وبين لو ريفلو يشرب سون بيبرون جوست ابري يتقيا entre 10 15 minutes. لا ستينوز دو بيلور لا يطول لكم سيتادير يقدر يتقيا لكم جوست ابري مي كاين دي كا تاني تكون يتقيا ابري 45 minutes voire plus. فهمتوا سيتادير ابري ان بون مومون بعد ما شرب الحليب. وانا هذا واش كان يصرالي مع ماسيم. L'opération n'est pas du tout difficile, mais pas du tout. C'est une opération très simple, ماشي كاع compliquée. وشنو انا خفت الله غالب نشوف بيبي ديالي هكاك صغيور يجوز على اون انستيزي جينيرال. انا اللي خوفتني بوكو بلوس الانستيزي جينيرال. نفهمكم كومون سا سباس يعني سي فريمون سامبل. شوفوا سكي فون فير سي فوق السره تاع فوت بيبي يحلو قيس 2 à 3 سنتيمتر هكذاك داكور. دونك يحلوه هكذا من بعداتيك يجبدوا هذاك فادير لا سورتي تاع ليستوما مع ديبي هذاك تاع الانتيستان لا سي بوشي. دونك يجبدوا هي تكون مزيره. دونك شي يديروا يحلوها برك يديروا فتحه هكا فيها سي كوم سي كان عندكم لاستيك مزير واش ديروا غير تحلوه يترخى. سي اكزاكتومون كيف يعاودوا يرجعوها لداخل ويخيطوا سي تو. سا برون قلت لكم entre 20 et 30 minutes ماشي حاجه كبيره. سي با اون انترفونسيون كي فريمون ديفيسيل ولا يعني حاجه